عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال والظروف، وتكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، وفي خاطر الناس ديال ازرو اللي بعاد والناس اللي كيسولوا على ازرو. المهم ها هي الصخرة، ها هو غادي ندير المظلة هكا، ها هو التاج، راه فيه شي ناس كيتصوروا. المهم هذه هي الصخرة، علاش مسمي ازرو؟ خاطر الناس الجالية. المهم كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. حمدناك يا ربي وشكرناك. المهم فرحه كبيرة لا توصف، فرحه عارمة، الحمد لله والشكر. المهم ها هو اقشمير مورايا، حنا تنقولوا ليه اقشمير، معروف باقشمير الصخرة. علاش مسمي ازرو؟ المهم دايرين له هذا لان واخا دايرين له هذا راه حتى يطلعوا الدراري لذاك التاج وكيتصوروا، لان بحكم التضاريس صعبة شوية. المهم صراحة الله في اخر لحظة قررت انني ندير هاد la vidéo معكم، ونحمدوا الله ونشكروه على هاد الشتي، والحمد لله اللي فرحت المغاربة كاملين. الحمد لله عندنا في ازرو، اللهم لك الحمد، راها في المغرب كامل كلشي فرحان كلشي ناشط. ان شاء الله يا ربي يدومها ربي ان شاء الله يا حنين يا كريم. واحد 10 ايام والله العظيم، واحد 10 ايام يلاه غادي ترجع الانفاس ديال الناس. المهم التليفون راني شاده غير بيدي ومضله بواحد اليد لانني خرجت. شكون اللي خرجني في هذا الجو؟ خرجني الخدمة. شوفوا السعادة، الناس اللي كتعرف السعادة، ها هي السعادة. المهم ها نتوما، ها هو المركب ديال الرياضة، terrain معروف بال terrain القديم. المهم انا راني ساكنة لهيه فين كاين داك الجامع، نشوف واش يبان لكم، نشوف واش يبان لكم. ما بانش ليكم يمكن مزيان، المهم ما بانش لكم مزيان بحكم انني مدركه. والله العظيم الا شتي التليفون عمر بالنقاطي ديال الشتا ونضادري، واخا هكاك فرحانة وما كاين لا برد، ما كاين لا برد لا والو والله العظيم. دابا مع كاينين الناس من مورايا جايين كنخاف نشد شي واحد معايا، اللهم نشد البدل. المهم والله العظيم الا اش غادي نقول لكم، اجواء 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 رائعة وغزاله في هذه البلاصة هذه اللي كتكون عامرة بالناس، ولكن بحكم الشتاء واليوم férié ومع الجمعة راكم عارفين الاحتفال بعيد الاستقلال. الله ينصر ملكنا والله يشافيه لنا والله يخليه لنا تاج فوق راسنا. الحمد لله والشكر على هذه الاجواء، الحمد لله والشكر على هذا الشتيوه اللي عطانا ربي، كنحمدوه وكنشكروه حمدا كثيرا. شوفوا خوتي واحد المنظر، ها هو هذا خوتي، هذا تنقولوا ليه الزيرو القوس قوس. المهم انا دزت منه هانتوما. ايوا المهم هاد الاجواء الرائعة تنبغي نقول لكم الجميع المتابعين اللي دخلوا عندي وتابوناو عندي، كنبغي نقول لكم شكرا لكم، شكرا لكم بزاف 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 بزاف. تحية خاصة لمير هنونيه الفرشة، كنبغي نقول لك الله يشافي لك الوالد ديالك والله يسهل عليك حبيبه ديالي كما كتفرحيني، الله يفرحك. الفضل ديال الله سبحانه وتعالى والفضل ديال واحد المتتبعه من الديار الفرنسية كنوجه لها تحية خاصة وراها عارفه راسها. كنبغي نقول لك اختي نجاة الله يستر لك الامور والله يفرحك والله يخليك صحيحتك والله يخليك معز عليك. تحية خاصة لسان المظلوم، كنبغي نقول لك اخويا شكرا لك لانك امنتي بهذه القناة، الحمد لله والشكر اللي لقيت ناس امنوا بيا، لقيت ناس بغاوني، لقيت ناس الحمد لله تعرفوا على المحتوى ديالي اللي ما فيهش ادنى شك ديال شي حاجة اللي هي خايبة، الحمد لله والشكر. كنبغي نقول لكم شكرا لكم من هذا المنبر، ولهلا يخطيكم يا احلى متابعين يا اطيب متابعات، لهلا يخطيكم عليا وحق الله العظيم. بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى وبفضل ديال المتابعين باش القناة مازال مستمرة، اللي كنترجم الله سبحانه وتعالى يرزقني فيها حتى انا الرزق الحلال يا ربي، ويعاونني على هم الدنيا. المهم عين نبدل يدي اخوتي لانه فعلا عيات لي يدي، عيات لي يدي. المهم اش غادي نقول لكم، اجواء رائعة، اجواء غزاله، الحمد لله على هاد الشتيوه، الحمد لله على فضل الله والكرم ديال الله سبحانه وتعالى. حمدا وشكرا. وراه الشتا الاولى اخوتي راه كثير اللي كيغفل عليها، لاننا خاصنا نخرجوا نتمشاو تحت منها، نفزقوا ونستغفروا ونتوبوا لله سبحانه وتعالى ونحمدوه ونشكروه على اي حاجة فضلها لينا وعلى اي حاجة اعطاها لينا. كنشكروك يا سيدي يا ربي وكنحمدوك لانك انت خلقنا وانت قادر بينا. ونتمنى ان شاء الله يا ربي يكون لنا ولكم حسن الخاتمة، ويرزقنا ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. انا من هذا المنبر راه هذا الفيديو ماشي درتو على درتو حيت فرحانة بالشتا، درتو حيت فرحانة بالمتابعين الجداد اللي دخلوا عندي، درتو باش نستغل هذا الظرف اللي انا فيه ونشارك معكم الفرحة ديالي كيفما كانت. كنبغي نوجه تحية خاصة وخاصة وخاصة للناس ديال الجالية اللي تنبغي نقول لكم راه شوفوا راه الحمد لله والشكر اللي ربي يستر الامور وجابكم ربي في طريقنا، لانكم ما عرفتش والله ما عرفت. انا شوفوا انا فيا واحد القاعدة سبحان الله العظيم، ملي كنكون غضبانه كتمشي لي الهضرة، ملي كنكون فرحانة كتمشي لي الهضرة. ايوا قولوا الله يستر يا رقيه، الله يستر الله يستر رقيه الفرماشه، الله يسهل عليا وندير ان شاء الله ملي تخدم لي القناة غادي نصاوب سناني بلا ما تبقاو تعايروا، علاقاش كيعايروني حتى البنات اللي معايا، كنقول لهم اودي انا راني شارفه، انا مالكم واش انا صغيرة، انا راني شارفه هانيه ماشي مشكل. ايوا المهم ماشي مشكل. الناس خاصكم تعرفوا بان حتى التعاليق الخايبة راه ما تنخليهمش، ضروري من التعاليق. كون كانت شي حاجة اللي ديال الانتقاد نقدروا نستافدوا منها نقدر نخليها، ولكن كاين شي هضره اللي هي ما تقدوش تقراوها، وانا ما نقدش نخلي المتابعين ديالي يقراوها. والحمد لله انا قانعه، شوفوا انا قانعه بداكشي اللي قسم لي ربي في هذه القناة، وقانعه الحمد لله بسميتو بالمشاهدات اللي عندي ولو قليله، الحمد لله. دابا ان شاء الله درجه بدرجة وشوية بشوية، راه داك الولد الصغير راه كيبقى يحبو، كيكبر شوية تيبدا يحبو، تيكبر شوية تيبدا يمشي ويطيح، كيمشي ويطيح شوية، كيتمشى على رجليه شوية، تيكبر شوية، تيدخل المدرسة شوية، تيتعلم، وهي غادية. راه كاينه مراحل كثيرة في الحياة. واخا انا الصراحة معطلة بزاف في هذه القناة، ولكن ماشي مشكل، ربي لا عطل عليا شي حاجة مخبي عليا ما حسن، وانا على يقين بانه مخبي عليا ما حسن. وكما تنقول كنكتب لي ربي شي حاجة في هذه القناة خيرا خيرا، ما كانش ربي مكتب ليا شي حاجة فيها خيرا خيرا، هانيه علاه مالنا صافي، قضاء والقدر راه كنصرفوه بخيره وشره، ما عندناش المشكل، مشكل ما كاينش. ولكن الخايبة هي الا جاتك من العبد، لان كما تنقول لكم في les lives اخوتي، ال live راه ما بقاوش كيدخلوا عندي المتابعين اللي كانوا كيدخلوا عندي، ومازال ما شفتش هذا المشكل. دابا عاد نهبط نشوف واحد الولد الا كاين يشوف ليا هذا المشكل ديال هاد المتابعين، واش مبلوكين، واش ما بقاش عجبهم المحتوى ديالي ما كيدخلوش ليه، واش كندير live في شي وقيته اللي ماشي هي هذيك، واخا تنكون حاطه في المنتدى فوقاش غندير live، وبزاف ديال المسائل. ولكن ماشي مشكل. المهم قال له سبب عبدي وانا نعينك، حنا غادي نحاولوا نشوفوا ونشوفوا المشكل فين كاين، ونبحث ونقلب وهذا. ولكن باش زعما شي حاجة ديال الفلوس كثيرة ولا هذا، الا كانت شي حاجة زعما اللي غادي دار ما نكذبش عليكم، هاد الساعة ما عنديش، ساعة اخرى يحمو الله هادشي ما كان. ايوا المهم اخوتي الا كنتو وصلتوا حتى لهنا ومازال ما درتوش like، ديروا لي like الله يحفظكم، اجعل لكم في ميزان حسناتكم. وشكرا لكم مرة اخرى، شكرا لكم بزاف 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 على حسن التتبع ديالكم. وإلا كنتي كتشوف القناة ديالي لاول مرة ما تنساش دير ليا واحد abonner وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. والى هنا تنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله، وما تنساوش خصكم رقيه من الدعم ديالكم و les likes ديالكم وال partage مع الاهل والاصدقاء، وتوصيهم عليا وتقولوا لهم عافاكم تهلاو في هاد السيدة هذه مسكينه، هاد رقيه الفقيرة. يلا خوتي العزاز، الى هنا كينتهي الفيديو ديالي، ومن هنا ومن امام مسجد النور، مسجد النور، مسجد النور، كنبغي نقول لكم اخوتي الله يعطيكم النور والسرور، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. بالسلامة عليكم.